Alors, في la vidéo précédente, كنا شفنا les problèmes de démarrage وعلاش كنديروا démarrage sous tension réduite اللي هو le démarrage progressif. دابا شفنا دوك لي تيب، يعني انواع تاع لي ديماراج بروغريسيف. شفنا لي طوال تريونغ، شفنا لي ديماراج ستاتوريك، يعني شفناهم غير بصفه عامه، يعني غير العناوين ديالهم: ستاتوريك، روتوريك، اوتو ترانسفورماتور، ديمارور الكترونيك. دابا غادي نبداو نتريتيو شاك تيب، شاك ديماراج يعني اون ديتاي. نبداو بالديماراج ايطوال تريونغ. شنو هو لو ديماراج ايطوال تريونغ؟ هو واحد لو ديماراج اللي الموتور يبدا فيه مكوبلي اون ايطوال، بحال هاد الحاله هنايا. ديماراج ايطوال تريونغ، الموتور كيبدا مكوبلي اون ايطوال واحد 2 سكوند ولا، ويدوز عند تريونغ. بيان سور غادي دار دي مانيير اوتوماتيك، يعني ماشي مانيوال، ماشي حنايا اللي غادي نحيدو ليطوال ونردو تريونغ. بلي كونتاكتور غادي نشرحوها في لي شيما كيفاش رياليزيوها. ليسونسيال اللي تعرفوا كما قلت لكم في لي ديماراج بروغريسيف كيداروا اون بليزيور طون: premier temps, deuxième temps, troisième temps, quatrième. Donc على حساب لو تيب دو ديماراج. مينيموم خص يكونوا عندي 2 طون، المينيموم خص يكون عندي 2 طون باش يتسمى ديماراج بروغريسيف. حيت ان ديماراج اللي فيه ان سول طون سي ان ديماراج اللي هو ديريكت. دونك pour effectuer un démarrage progressif, il faut minimum de 2 temps. Alors, dans le cas, en l'occurrence, تاع démarrage étoile triangle, عدد نتاع الأزمنة كاين زوج. On a 2 temps. Le premier temps هو le moteur غادي يكون couplé فيه en étoile. وفي deuxième temps, le moteur غادي يتكوبلا فيه en triangle. غيبدا ايطوال ويدوز للتريون. بالنسبه لو دوزيام طون هو لو طون فينال، ولو طون فينال هو لو طون تاع لو ريجيم بيرمانون، يعني لو ريجيم اللي غادي يبقى عليه الموتور. حيت هاد ليطوال غادي غير يبداها غير ترانزيتوار، غادي يبدا واحد 2 سكوند ولا 3 سكوند ويدوز للتريون ويبقى يعني في لو طون فينال. دابا غادي ناخذ واحد ليكزومبل باش نشرحوا فين كيما نقولوا فين كتجلى هاد ديماراج بروغريسيف في الحاله اللي رانا فيها تاع ايطوال تريون. غادي ناخذ واحد ليكزومبل نتاع ان موتور كي سيبورت 220 فولت بور شاك اونرولمون. يعني قرينا لا بلاك سينياليتيك اللي ما راش متبع معنا يقدر يولي لي فيديو سيرتو تاع الكور وتاع لي زيكزارسيس، سيرتو ليكزارسيس نيميرو 10 اللي ولا التمرين 10. كنا شرحنا هذه القضيه مزيان. دونك ناخذ مثلا واحد لا بلاك سينياليتيك. بديك لا بلاك سينياليتيك فهمنا ان الموتور راه كيتحمل 220 فولت بالنسبه لشاك اونرولمون ديالو. دابا باش غادي نعرف اين كوبلاج يدار ليه الموتور خصني نشوف الريزو. دابا انا عرفت ان لورولمون خاصه 220 فولت باش داك الموتور يخدم مزيان. دونك باش نعرف اين كوبلاج غادي ندير، واش ايطوال واش تريونغ، يخص نشوفوا لا طونسيون اونتر فاز نتاع الريزو. دابا الا خدينا الريزو مثلا، الريزو اللي فيه 380 اونتر فاز، الا خدينا الريزو اللي فيه 380 اونتر فاز، هنايا لو كوبلاج اللي خصك دير للموتور خصك دير لو كوبلاج ايطوال. علاش؟ حيت ان عندك اونتر فاز 380، دونك لا طونسيون اللي غادي توصل عند واحد لورولمون غادي تكون 380 سور راسين دو 3 اللي هي 220 فولت. alors que الموتور كيتحمل داكشي اللي خاصو 220 فولت. دونك يعني لو كوبلاج كونفونابل اللي خصني ندير هو ليطوال. سي بون. مثلا في هاد لو كان اللي راني عاد فيه هنا 380 فولت، مشيت انا كوبليت الموتور اون تريون، بمعنى نفس الموتور اللي رانا كنهضروا عليه، يعني اللي كيتحمل 220 فولت في شاك اونرولمون وعلى واحد الريزون تاع 380 اونتر فاز، انا مشيت درت الكوبلاج تريون. هنا شنو غادي يوقع؟ ان عندي اونتر فاز 380 لورولمون بويسكو لو كوبلاج راه اون تريونغ، لورولمون شحال غادي تجيني فيه؟ غادي تجيني فيه 380. الوغ هذه سيتي سور طونسيون. علاش؟ حيت الموتور كيتحمل غير 220 وانا عاطيه 380. دونك هذه غادي تسبب ليا التلف نتاع الموتور غادي يضيع ليا. سي بون. دونك الا كان خصك دير الموتور ايطوال وانت درت ليه تريون، هنا غادي تضيع الموتور ديالك. دابا ندوزو للحاله الثانيه وهي
الا كان عندي ان ريزو اللي فيه 220 فولت اونتر فاز، الا كان ان ريزو اللي فيه 220 فولت اونتر فاز، لاحظوا معايا هنايا لو كوبلاج اللي خصك دير هو التريونغ. لو كوبلاج اللي خصك دير هو التريونغ. علاش؟ حيت عندك اونتر فاز 220 فولت ولورولمون غادي توصلوا 220 فولت بويسكو راني مكوبلي الموتور اون تريون. لورولمون شاك اورمون توصلوا 220 دونك داكشي اللي خاصو الموتور. ايماجيني لو كان في هاد لو كا اللي رانا فيه نتاع 220 فولت اونتر فاز وهاد الموتور مشيت انايا كوبليتو اون نيتوال. يعني في هاد الحاله هذه الى الموتور انا كوبليتو اون نيتوال، واش غادي يوقع هو ان اونتر فاز راه عندي قلنا 220. لورولمون شحال غادي تجيني فيه؟ لورولمون غادي تجيني فيه 127 فولت. الوغ 127 فولت قل 220 فولت اللي كيخدم عليها الموتور اللي كيبغيها شاك اونرولمون. الوغ هذا هو لا طونسيون ريدويت. هاد 127 فولت راهي صغيره على 220، دونك هذا هو لا طونسيون ريدويت. دونك هنايا الموتور الا خليته في ليطوال ما غاديش يخدم مزيان. دونك واش خصك دير؟ خصك دوزو للتريون باش يخدم في النورمال ديالو. هذا هو الديماراج ايطوال تريون، حيت يخص الموتور يبدا بواحد لا طونسيون ريدويت في لو كا ديالنا اللي هي 127 وغادي يدوز ل 220 يشد لا طونسيون نومينال ديالو في شاك اورولمون. دابا الخلاصه نتاع هذا الشيء هو انه باش يكون في الامكان انك دير ان ديماراج ايطوال تريون يخص في لا نورمال نتاع الموتور، يعني في الكوبلاج العادي نتاع الموتور الا بغيت ديماريه ديريكت يخص يكون عنده الكوبلاج تريون. حيت دوزيام طون فيها التريونغ والتريونغ هي اللي غادي يبقى عليها. ما يمكنش في هذا لو كا مثلا نوليو لهاد لو كا الاولى الموتور في النورمال ديالو ايطوال وانت غادي ديماريه ايطوال تريون، يعني غادي تبدا له ايطوال نورمال ودوزو التريونغ تحرقوا. لا، يخص في النورمال ديالو يكون تريون وانت غادي دير ايطوال تريون، غادي يبدا ايطوال بواحد لا طونسيون فاب طونسيون ريدويت ويدوز للتريون يدوز للنورمال. دونك هذا هو ديماراج ايطوال تريون. باش يمكن لك دير ديماراج ايطوال تريون خص يكون الموتور في ليطا العاديه ديالو. الا بغيت نكوبليه ديريكتومون يخص يكون عنده الكوبلاج نورمال ديالو هو التريون، عاد نقدر ندير ليه ايطوال تريون. فوالا سي بون. دابا نشوفوا هادشي كيفاش غادي يترياليز. يعني حنا دابا يلا شرحنا غير يعني شنو هو ليطوال تريونغ. حيت بروميير طول الموتور غادي يبداها ايطوال وواحد شويه يدوز يبداها ايطوال ويبدا يدوز للتريون. دابا يعني هادشي كيفاش غادي يدار. غادي نوليو لا بلاكا بور. لا بلاكا ابور نتاع الموتور تذكروا بها. في لا بلاكا بور دايره بحال هكا. عندي لي زونطري ولي سورتي ديال شاك اورولمون. عندي لونطري الاولى ولا سورتي قلنا دائما كتمشي جنب، عاود داك لونطري الثانيه ولا سورتي ديالها كتمشي جنب، ولونطري الثالثه ولا سورتي ديالها حتى هي كذلك. فوالا جيبوها هنا. Donc U1, U2, V1, V2, W1, W2. باش يمكننا نديرو كوبلاج ايطوال كيفاش كتدير لا بلاكابور؟ كتشد واحد 3 يعني نتاع واحد الجهه وكتشانتيهم وتعطي لي فاز في 3 الاخرين. كنشدو 3 مثلا نشدو هاد 3 هادو دبل زوج او زوج و في زوج ونعطي لي فاز في الاخرين. يعني هادو يتشاتاو لي بون تشاتاو وتعطي لي فاز. هذا الا بغيت ندير كوبلاج ايطوال. رانا الا بغيت ندير كوبلاج تريون، الا بغينا نديرو كوبلاج تريون كيفاش غادي يترياليزا على لا بلاكابور. ها هي لا بلاكابور، هذه هي لا بلاكابور. وبغيت ندير تريون شنو غادي ندير؟ غادي نشانتي دوك لي بورن فاس فاس. كاع هادشي رانا شرحناه وليو الفيديوهات اللي قبل. تعرفوا في لا كونستركسيون ديال لا ماشين ولا بلاك سينياليتيك ولا بلاك، كاع هادشي رانا شرحناه. دابا هذا هو التريون.
كيبقى درك حنايا بغينا نديرو هاد الطريقه، هاد القضيه نديروها دون مانيير اللي هي اوتوماتيك. خص الموتور في البروميير طون غادي يبدا اطوال، يعني 3 ديال لي بورن غادي يتشانتاو، 3 ديال لي بورن غادي يتشانتاو واحد شويه ويدوز للتريونغ ويتحايد ليطوال بيان سور ويدوز للتريونغ يشانتي لي بورن فاس فاس. الو هاد الخدمه ما غاديش دار يعني مانيوال، وانما غادي نديروها با دي كونتاكتور الاد دي كونتاكتور. نرجعوا نرسموا لا بلاكا بورن ديالنا مثلا هكذا، وغادي نشوفوا كيفاش رياليزيو هاد الديماراج يعني اطوال تريونغل بطريقه اللي هي تلقائيه. يعني هادو هما لي بور تاع لا بلاكا بورن. دابا قلنا باش نديرو اطوال خصني نشانتي هاد لي بور مثلا، نشانتي هاد لي بور بحال هكا. دابا انا ما غاديش نشانتيهم يعني مانيوال، غادي كونتاكتور هو اللي غادي يتكلف بهاد المهمه. يعني غادي نجيب هاد لابور غادي نديهم لواحد الكونتاكتور على هاد الشكل، غادي نديوها لواحد الكونتاكتور ودو شويه هكذا. هذا كونتاكتور ولي بور تاع الكونتاكتور غادي نسدهم بواحد الجهه بحال هكذا. بمعنى سميو له هذا سميو له كام، سميو له كام ايغري، يعني كوبلا الكونتاكتور اللي غادي يخدم ليا الكوبلاج ايطوال. دونك لو مومون اللي تاكسيتي لا بوبين تاع كام ايغري شنو كيدير هاد لي كونتاكت نتاع كام ايغري غادي يتسدوا. اين فوا يتسدوا مع كما كتشوفونا في الشيما غادي هاد لي بورن هادي وهادي غادي يلقاو راسهم مشانتين. دونك هذاك هو لو كوبلاج ايطوال. دابا الا بغيت ندير كوبلاج تريون، باش ندير كوبلاج تريون قلنا خصني نشانتي لي بورن نشانتيهم فاس فاس، شاك بورن يتشانتا مع اللي اون فاس ليه. نفس الشيء ما غاديش تدار مانيوالمون، وانما غادي يديرها ليا ان كونتاكتور. غادي ناخذ واحد الكونتاكتور تريبولير حتى هو فيه 3 تاع لي كونتاكت بهذا الشكل، ونسميه كام دلتا. ويخص هاد الكونتاكتور فاش تيكسيتا لا بوبين ديالو يتسدوا ليا هاد الكونتاكت، خصو يشانتي ليا لي بورن فاس فاس. يعني خصني نجيب من هنايا وندي هذه هاك، وهذا نجيبو لهنا كذلك، هذا غادي يجي لهنايا وهذا غادي يجي لهنا، وهذا غادي يجي هنايا، وهذا غادي يجي هاك. واضح؟ بمعنى ان كام دلتا فاش غادي يخدم غادي يلاقي ليا لي بورن فاس فاس، وكام ايغريك فاش غادي يخدم غادي يشانتي ليا لي بورن يعني تاع واحد الجهه ثلاثه بهم، هادو اللي تحت غادي يتشانتاو. دونك الا بغيت ندير اطوال غادي نخدم كام ايغريك، الا بغيت ندير تريونغ غادي نخدم كام دلتا. واتونسيون ما خصهمش يخدموا في نفس الوقت، حيت الا خدموا في نفس الوقت راه كارثه. علاش؟ حيت خص يكون ان فيروياج، حيت نتايا فاش غادي تشانتي لي بورن فاس فاس وتشانتي عاوداك هاد واحد لي بورن ديال واحد الجهه تشانتيهم تجمعهم، راك غادي دير واحد الكور سيركوي اللي غادي تلاقي فيه لي 3 فاز، غادي دير واحد الكور سيركوي تاع 3 فاز. سي بون. دونك هنايا خصك يعني في الاول توجد واحد الحمايه باش ما تطيحش في هاد الحاله هذه نتاع ان لي طوال تريون كيخدموا لك اون ميم. دابا قلنا هذه هي لا بلاكا بور، باش ندير اطوال خصني نخدم الكونتاكتور كان ايغريك، وباش ندير تريون غادي نخدم كونتاكتور كان دلتا. دابا غادي نمشيو للشيما. دونك هذا هو الشيما ديالنا. دونك ما تشوفوش في هاد الجهه نتاع سميتو نتاع لا كوموند، غادي نشرحها، غادي نشوفوا لهاد الجهه نتاع لا بويسونس. دابا هاد الشيما هذا فورما بي دي اف، انا راني غادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون تاع الفيديو. وواحد القضيه ما غاديش ندير السيميلاسيون يعني على الشيما بليك، حيت غادي تاخذ لنا الوقت وغادي يجينا الفيديو طويل بزاف. داكشي علاش غادي نكتفيو غير بالشرح. وبالنسبه للشيما بليك راني وريت لكم كي ديروا تخدموا به، ودرنا ليكزومبل نتاع ديماراج ان سونس يعني ديريكت ان سونس و دو سونس. شوفوا كيفاش درنا خدمنا داك اللوجيسيال، وننصحكم ان هذا الشيما هذا تعاودوا له في سور اللوجيسيال نتاع شيما بليك. دابا غادي نحاولوا نشرحوا حنايا
غير على لو شيما باش ما يجيناش الفيديو طويل بزاف. دابا شنو عندنا هنايا؟ غادي نشوفوا السيركوي دو بويسونس. دابا شوفوا السيركوي دو بويسونس هو هذا. شنو كاين لو سيكسيونور بورت فيزي. هنايا كاين عندي لو سيكسيونور بورت فيزي. من بعد غادي يجي ليا الكونتاكتور نتاع لا لين. ها هو الكونتاكتور، يعني هذا اللي غادي يوصل ليا لاليمونطاسيون. دابا هنا الموتور راني مبين لي بورن بسته بيهم، يعني بسته لي بورن راني مبينهم، راني مبين لي بورن بسته بيهم، حيت غادي لان خصني نبين الكوبلاج. خصني نبينو. دونك باش دار ليا اطوال، لاحظوا معايا خصني نشانتي لي بورن ديال واحد الجهه. مثلا هاد دبليو 2 و اي 2 في 2 نشانتيهم. شكون اللي غادي يشانتيهم؟ الا تبعتوا الخيوط ها هما اللي فين غادي تلقى الكا ام زوج. الكا ام زوج هو اللي راه مكلف، حيت فوق الكا ام زوج هادو راهم مشانتين. فوق الكا ام زوج راهم مشانتين. سي بون، راهم عندي هنايا مشانتين فوق الكا ام زوج. دونك لو مومون اللي غادي تسد فيه الكا ام زوج، هاد الكا ام زوج، شنو غادي يدير ليا الخدمه اللي غادي يديرها؟ هو انه il va relier les bornes V2 U2 و W2. سي بون. وبيان سور كا ام غادي يكون خدام باش يوصل ليا لي فاز للموتور. دونك هنايا كيكون الموتور ديمارا اون ايطوال. دابا واحد 2 سكوند غادي نحيدوا علينا التريونغ كا ام 2، خصنا نحيدوا عليها لاليمونطاسيون. كا ام 2 نحيدوا عليها لاليمونطاسيون. وشنو خصنا نخدموا؟ خصنا نخدموا الكا ام 3. الكا ام 3 شنو غادي يدير الا خدم؟ غادي تلاحظوا بلا ما غادي يلاقي لك، شوفوا الا تبعتوا الخيوط غادي تلاقي لك U1، هي U1 غادي تلاقى مع W2، و V1 غادي تلاقى مع U2، و W1 غادي تلاقى مع V2. غادي يشانتي ليا لي بورن فاس ا فاس. دونك هذا هو الكوبلاج تريون. بمعنى الفونكسيونمون كي خصو يكون، خصني في الاول غادي يخدم ليا الكا ام مع الكا ام 2 واحد شويه، يبقى كا ام ولكن يحيد كا ام 2 ويدوز الكا ام 3. يعني الا بغينا نديروها على شكل كرونوغرام غادي تكون بحال هكذا. غادي نشوفوها على شكل كرونوغرام نتاع دوك الفونكسيونمون تاع دوك لي 3 كونتاكتور. دونك عندي هنايا غادي ندير لاكس نتاع كل كونتاكتور. هنايا غادي نديرو كا ام 1، ولا سميتو هنايا شنو كنت سميتو هنا هو، انا سميتو كا ام، دونك كا ام. ونتاع لي طوا سميتو كا ام 2، ونتاع التريونغ سميتو كا ام 3. سي بون. دونك عندي كا ام وعندي كا ام 2 وعندي كا ام 3. دابا لو مومون اللي غادي نابويي على واحد البوطون. دونك هنايا غادي نشوفوا هذا كرونوغرام تاع شاك كونتاكتور. غادي نوطاو على البوطون بوسوار مارش. فاش غادي نوطاو على البوطون بوسوار مارش شنو خص يوقع؟ يخص الموتور يديماري اون ايطوال. هذا هو البروميير طون. وشنو هو؟ يعني خص يخدم ليا كا ام ويخدم ليا حتى كا ام 2، يخدم ليا كا ام ويخدم ليا حتى كا ام 2. دونك يعني غادي يخدم ليا كا ام هكذا ويخدم ليا حتى كا ام 2 هكذا، يخدموا بجوج بيهم. واحد لابس دو طون، يعني واحد المده زمنيه، مثلا تي، مده زمنيه تي. فاش تسالي ديك المده الزمنيه تي، الموتور غادي يخرج من البروميير طون ويدوز للدوزيام طون. يعني غادي يحيد عليا كا ام 2 تاع ليطوال ويخدم ليا كا ام 3 نتاع تريون، ويخلي بيان سور كا ام عاد خدام. دونك هذه هي. دونك غادي نحايدو، غادي كا ام 2 غادي يحبس حيت هو نتاع تريونغ، حيت هو تاع ليطوال، وغادي ندوزو ديال التريون.
هو اللي غادي يبقى خدام. وبيان سور كا ام يبقى دائما خدام، كونتاكتور تاع لا لين دائما يبقى خدام حتى نديرو لاري. لو مومون اللي غادي دير فيه لاري هاتي يحبس كلشي. دابا البروميي طون عندي في هذه المده الزمنيه فاش نوطى على المارش كنبدا بروميي طون غادي يخدم ليا كا ام وكا ام زوج، هي هذه كا ام وكا ام زوج، هو ديمارا اطوال. دوز ليا هاد المده الزمنيه تاع البروميي طون غادي ندخلو للدوزيام طون. كا ام يبقى عاد خدام ولكن كا ام زوج غادي يحبس وكا ام 3 غادي يخدم، هي هاد كا ام يبقى عاد خدام، هذا غادي يحبس وهذا خصو يخدم كا ام 3. دابا عرفنا الكرونوغرام كيفاش خصهم يخدموا هاد لي 3 كونتاكتور، عرفنا كيفاش خصهم يخدموا. دابا غادي نشوفوا لا كوموند ونشوفوا كيفاش ديك لا كوموند هي اللي غادي دير ليا هاد لا سيكونس هاد. دونك نمشيو للشيما دو كوموند. دابا عاد شوفوا معايا في الشيما دو كوموند. قلنا عندي لا فاز والنوتر، هذا هو الشيما. الرولي تيرميك دونك ما نعادش نعاود نشرحو حيت راني كنت شرحته في ديماراج ديريكت ان سونس و دو سونس، حيت فاش يوقع اف يوقع الموتور يوقع فيه السيرشارج لوردر اوتوماتيكمون غادي يمشي ل 95 96 باش يفتح و 97 98 باش يتسد. هذا ب 97 98 غادي يتسد بور اليمي لا لومب نتاع السيرشارج اش 3 و 95 96 غادي يفتح باش يقطع ليا على لا كوموند، وإلا قطعت على لا كوموند راه غادي يحبس الموتور. دابا عندي البوطونه تاع لاري مزيان وعندي دابا البوطون بوسوار تاع المارش. لاحظوا معايا غادي نتبعوا الفونكسيونمون يعني غير ايتاب بار ايتاب. غادي نوطاو على المارش. فاش غادي توطى على البوطونه تاع المارش غادي تخدم لك هاد لابوبين كا ام مزيان، هيا غادي تخدم ليا لابوبين كا ام. دونك يعني الكونتاكتور كا ام غادي يتسد نتاع لا لين. هذا 13 14 نتاع المانتيان لمن يصلح كنديروه اون باراليل مع البوطون بوسوار نورمالمون اوفير، حيت لو مومون اللي غادي ترولاشي يدك على البوطونه هاد البوطونه كترجع تفتح. دونك المانتيان هو اللي غادي اسوري داك لا بوبين يخليها اكسيتي. سي بون. رانا لو مومون اللي غادي تاكسيتا فيه لا بوبين كا ام عندي واحد دو كونتاكت طومبوريزي او ترافاي، هذا نتاع كا ام تابعين لهذا او ترافاي، واحد نورمالمون فيرمي وواحد نورمالمون اوفير وسميتهم كا ام. دونك هاد لا طومبوريزاسيون ديالهم بزوج غادي تبدا لو مومون اللي غادي يكون اللي غادي تاكسيتا فيه لا بوبين كا ام. سي بون. دونك لو مومون اللي غادي تاكسيتا فيه لا بوبين كا ام هاد لي دو كونتاكت نورمالمون فيرمي وهذا نورمالمون اوفر غادي يبداو يحسبوا واش تا يحسبوا هاد المده الزمنيه، هاد التي هادي هاد المده الزمنيه. الوغ قبل ما تسالي هاد المده الزمنيه هاد نورمالمون فيرمي غادي يكون عاد مفيرمي وهاد نورمالمون اوفر غادي يكون عاد اوفر. الا كان هاد نورمالمون فيرمي عاد مفيرمي وهاد نورمالمون اوفر عاد اوفر، يعني لاحظ كا ام 2 غادي تكون واصله هاد الضو الوغ كو كا ام 3 ما غاديش تكون خدامه. شو واضح؟ الا كانت كا ام 2 واصله هاد الضو دابا فاش وطينا على المارش شكون اللي غادي يلقاهم خدامين؟ غادي نلقى لنا الكا ام والكا ام 2 هما اللي غادي نلقاهم خدامين، بمعنى الكا ام هو الكونتاكتور تاع لا لين والكا ام 2 هو الكونتاكتور تاع اطوال. ها هو رانا ديمارينا الموتور اطوال، الموتور هادي مارا اطوال. دونك رانا شكون راه خدام غير الكا ام والكا ام زوج، هادشي اللي رانا دايرين في الكرونوغرام. الكا ام في هاد المرحله نتاع التي كا ام والكا ام زوج. فاش تسالي ديك المده الزمنيه وشنو كيوقع؟ هاد الكا ام اللي هو نورمالمون فيرمي غادي يفتح وهاد الكا ام اللي هو نورمالمون اوفر غادي يتسد. هاد الكا ام اللي نورمالمون فيرمي غادي يفتح غادي يقطع ليا الضو على كا ام زوج، وهاد الكا ام اللي هو نورمالمون اوفر غادي تسد غادي اليمونتي ليا الكا ام 3، بمعنى غادي تحيد عليا لاليمونطاسيون على كا ام 2 وغادي تشعل ليا لاليمونطاسيون على كا ام 3. ولكن كا ام غادي يبقى غير هو كا ام يبقى دائما اليمونتي.
بمعنى ان كام 2 غادي يتحلوا هاد لي كونتاكت حيت لا بوبين ديالو مشات عليها لاليمونطاسيون، وغادي تسدوا لي كونتاكت نتاع الكام 3 غادي تسدوا ليا لي كونتاكت ديال الكام 3. دونك غادي نحيدوا علينا لي طوال وندوزوا للتريون. هذه هي سي بون، غادي نحيدوا علينا لي طوال وندوزوا للتريون. كيبقى هاد لي دو كونتاكت اللي راهم هنايا في لا كوموند هادو نتاع الفيروياج. كما قلت لكم ان لي طوال والتريون ضروري ما ترونفورسي لا سيكوريتي ديالك بار ان فيروياج اللي يمنع ان هاد لي دو كونتاكت كام 2 كام 3 يوقع شي خطا ويخدموا في نفس الوقت. واخا نورمالمون هاد كام هنا كام هذا لو مومون اللي يفتح فيه هذا يتسد فيه هذا نقدر يوقع عندي انا شي غلط، بحالاش مثلا ان هذا يتعطل شويه باش يتحل، الور هذا اللي من هنا اللي من غادي يزرب ويتسد. يعني غادي تكون تجي واحد المده وجيزه اللي غادي يكونوا فيه هذا وهذا بجوج بهم مسدودين. يعني هذا يلا هذا يقول بسم الله باش يتحل، هذا يكون زرب عليه باش يكون تسد. دونك هنايا ما غاديش هذا تجي شي وقيته اللي يكونوا هذا وهذا خدامين. داكشي علاش انايا قبل ما نوصل عند الكام 2 راني داير نورمالمون فيرمي نتاع الكام 3 تاع هذا، وكذلك هنا كام 3 قبل ما نوصل عندها راني داير نورمالمون فيرمي نتاع كام 2 باش مين يكون خدام كام 2 لابوبين هاد نورمالمون فيرمي كام 2 كيكون مفتوح. يعني كنكون مهني بالجهه ديال كام 3 راه ما عنده مين غادي تجي له لاليمونطاسيون، ما عند منين غادي تجي الفاز، حيت الطريق راهي مقطوعه. حتى فاش ندوزو التريونغ يعني غادي يحل هاد الكام طومبوريزي وهذا يتسد. شنو يوقع؟ يعني هاد الكام 3 ما يتاليمونطاش خص حتى يولي هاد الكام 2 لبلاصتو، وهاد الكام 2 ما يوليش لبلاصتو حتى تكون هاد لابوبين تاع كام 2 مشات عليها الضوء، مشات عليها لاليمونطاسيون. دونك يعني راني نضمن ان حتى ديسيكسيتا كام 2 وهذا ولا البلاصتو هاد نورمالمون فيرمي ولا البلاصتو، وهاد كام راه يتسد وعاد كام 3 تقدر يكون عندها الحق تاليمونطا. دونك كنديرو كونو درنا ديماراج ايطوال تريونغ. يعني خلاصه في الاول غادي يبدا خدام كام مع كام 2 واحد شويه كام 2 يحايد ويخدم كام 3 وكام يبقى دائما خدام. سي بون فاش ابوي على لاري ديالك غادي يحبس كلشي. بالنسبه للسينياليزاسيون دونك ما فيهاش شي حاجه اللي هي كبيره. عندي واحد نورمالمون فيرمي نتاع كام اللي غادي اسيري لي كيما يقولوا سينياليزي ليا لاري. يعني فاش يكون الموتور حابس شكون اللي كيترجم ان الموتور حابس؟ هو الكام. يعني كام هو الكونتاكتور تاع لالي. الا ما كانش خدام كام صافي دير ان الموتور اون ايطا داري. دونك وهاد اللامبه غادي تكون شاعله حتى يكون هاد النورمالمون فيرمي يكون فيرمي، وهاد النورمالمون فيرمي يكون فيرمي حتى تكون لابوبين ديالو كام ماشي ميكسيتيا، يعني تكون ديزيكسيتي، بمعنى ان الموتور غادي يكون حابس. وبالنسبه للامبا اش 2 تشعل لو مومون اللي يولي هاد النورمالمون اوفر يولي فيرمي. يعني خصها تاكسيتا ليا لابوبين. فاش تاكسيتا لابوبين هاد النورمالمون فيرمي يفتح باش يطفي ليا اللامبا تاع لاري، وهاد النورمالمون اوفر يتسد باش يشعل ليا اللامبا تاع المارش. وبالنسبه ل 9790 هذا تاع الرولي تيرميك pour signaler le défaut ديال السيرشارج. فوالا دونك هذا كان الشرح نتاع ديماراج ايطوال تريونغ ان سونس دو روتاسيون. كما قلت لكم ديروا لا سيميلاسيون على اللوجيسيال، ديروا السيميلاسيون باش تشوفوا هادشي اللي كنت نشرحو تشوفوه يعني هكذا، يعني تعاينوه. انايا ما درتش لا سيميلاسيون حيت غادي نطولوا بزاف، دونك نخليكم نتوما ديروا السيميلاسيون. وكما قلت لكم هذا الشيما هذا غادي تصيبوه في لا ديسكريبسيون تاع هاد لا فيديو هذه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.